بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وحده، لا شريك له في الذات والصفات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى أمير المؤمنين لجماعة إشاعة التوحيد والسنة، قاطع الشرك والبدع، إمام الموحدين، رئيس المفسرين، أستاذ العلماء والمحدثين، شيخ القرآن والحديث، مولانا محمد طه الطاهر حفظه الله تعالى، وعلى آله وأهله وأصحابه أجمعين، آمين يا رب العالمين. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبة الجعفي اليماني البخاري. اللهم انفعنا بعلومنا وعلومهم أجمعين، آمين يا رب العالمين. باب قول الله تعالى: ويضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن مشهاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان: سبحان الله وبحمده، سبحان